تخيل معايا كده، انت ماشي بتشتري خضار وفجأة تلاقي الناس كلها بتشيل البضاعة وبتتحرك بسرعة. ليه؟ عشان في قطر جاي في السكة. والله قطر هيعدي جوه السوق. اهلا بيكم في سوق ماي كلونج، اغرب سوق في تايلاند او في العالم كله. يعني السوق اللي القطر بيعدي من جواه ومفيش حد بيصرخ او بيخاف عشان دي حاجة عادية جدا بالنسبة لهم. سوق ماي كلونج قريب قوي من بانكوك، مكان شغال بقاله سنين طويلة قوي، اتأسس من اول القرن العشرين وكان سوق عادي جدا لحد ما الحكومة قررت تمد سكة حديد تعدي من نص السوق نفسه. التجار رفضوا يمشوا وقالوا احنا هنا من زمان، وفعلا حصل الدمج الغريب ده بين القطر والسوق. واللي خلى السوق ده يبقى ترند السوشيال ميديا، واول فيديو انتشر للقطر وهو بيعدي جوه السوق الناس قالت هو في ايه الكلام ده، وسياح بقى من كل حته في العالم تيجي مخصوص عشان تشوف اللقطه دي. كاميرات بقى شغاله وناس بتعمل ستوريز كانك في فيلم اكشن بالظبط. بص القطر ماشي على سرعه قليله جدا وفي صفاره عاليه بتدي انذار قبل ما يوصل، والبياعين كده حافظين الميعاد، واول ما يسمعوا الاشاره كله يرفع المظلات يشيلوا البضاعه، وفي اقل من دقيقه القطر يعدي وبعدين الناس ترجع تاني تشتغل عادي جدا كأن مفيش اي حاجه لسه حاصله من شويه. والقطر بيعدي من هناك 8 مرات في اليوم، يعني كل شويه بيعيدوا المشهد ده. السوق امان والناس هناك شاطره جدا، بيعرفوا يخلوا الموضوع منظم اكتر مما تتخيل، واسعارهم كويسه كمان. فلو بتفكر تزور تايلاند ما تنساش تحط السوق ده في الليسته بتاعتك. سوق ماي كلونج مش مجرد مكان بتشتري منه حاجه، ده عرض حي 8 مرات في اليوم وتجربه مختلفه بتعيشها. وبس كده، سلام.